رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. ما شاء الله. هذا كان الطالب عبد الرافع الذي كان ينور قلوبنا بتلاوته، فليبارك في حياته وليرضى الله عنه. وبعده أنادي الطالب محمد نعمان ليأتي أمامنا ويقدم لنا ناشيدا. الطالب محمد نعمان. قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل بل كان نورا الله تنال الشمس منه والبدور الله ولا ظل له بل كان نورا الله وجميل سيدنا النبي وجميل. الحمد لله العفو الغفور العليم بذات الصدور سبحانه حث عباده على تحري الصدق واجتناب قول الزور وجعل قول الحق على الإيمان دليلا وإلى رضوان الله ومحبته طريقا وسبيلا. أما بعد فيا عباد الله، الصدق أس الفضائل ورأس الأخلاق، من تخلق به تحلى بكل فضيلة وخلص نفسه من كل رذيلة. فكما لا يجتمع ضلال مع هدى وظلام مع نور، لا يجتمع صدق مع باطل وكذب وزور، فالصدق نور وهداية يأخذ بصاحبه إلى أنبل غاية وأسعد نهاية، والكذب ظلم وجهالة يأخذ بصاحبه إلى أحقر غاية وأسوأ نهاية. فيا إخوة الكرام، إن الله تعالى وصف رسله وأنبياءه بالصدق رغم أنهم في جميع الأخلاق الزاكية قمة، وفي كل الصفات الراقية منارة. ومن أبرز الصفات التي تتميز به الأنبياء هي صفة الصدق. شبابك قبل هرمك، صحتك قبل سقمك، غناك قبل فقرك، فراغك قبل شغلك، حياتك قبل موتك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفل الكريم وزملاء الأعزة، بهذه المناسبة السارة أريد أن أعبر أمامكم حول الموضوع الوقت حياة. إخواني البررة، الوقت نعمة من نعم الله تعالى، نعمة عظيمة. إن الوقت هو النعمة التي أعلى وأنفس وأثمن من كل شيء في هذا الوجود. الكرام، أنزل الله تعالى هذا الكتاب في ليلة القدر، فليلة القدر خير من 1000 شهر، كما قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. وأنزل الله تعالى
على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فهو أفضل الأنبياء والرسل. وأنزل الله تعالى هذا الكتاب على أمة محمد صلى الله عليه وسلم فهو خير الأمة من الأمم السابقة. وفي فضائله عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنكم لا ترجعون إلى الله بشيء أفضل مما خرج منه، يعني القرآن. وبعده عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل شيء شرفا يتباهون به وإن بهاء أمتي وشرفها القرآن. وأخيرا أسأل الله تعالى أن يوفقنا العمل بهذا الكتاب وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله. رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق زدانا، وبه ظهر الحق وبانا برسول الله. ذهاب جميل. أريد أن أرشدك على بعض آداب الطعام. بلى يا أخي، لا تزعم إن شريعتنا تتعلق بالأعمال الدينية خاصة، بل إنها دستور إلهي تشمل جميع جهات البشرية. على رسلك يا أخي، سأخبرك. عليك أن تغسل اليدين والفم قبل تناول الطعام، وتجلس على اليسرى وتنصب اليمنى، أو تجلس كجلسة الصلاة، ولا تدور يدك بالقصعة، وتأكل مما يليك، وكذلك لا تأكل قصعة الآخر إذا كان الطعام من نوع واحد. تقول بسم الله وعلى بركة الله، وإذا نسيتها ابتداء فتقول عندما تتذكر بسم الله أوله وآخره. بالطبع يا أخي، بعد الفراغ من تناول الطعام تقول الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. لم لا يا أخي؟ عليك أن تلتحق بإحدى المدارس الدينية. إلى اللقاء. كرام، أنا أريد أن أبين أمامكم في هذه الحفلة الميمونة أهمية طلب العلم وفضله. إخوتي الكرام، إن طلب العلم الشرعي فريضة من فرائض الدين وواجب من واجبات شريعتنا الإسلامية، لأنه هو السبب الرئيسي الحقيقي في تفضيل الإنسان على سائر المخلوقات، كما أخبرنا الرب تبارك وتعالى بذلك في قصة سيدنا آدم عليه السلام مع الملائكة المقربين. فقال وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. ويسألان من ربك ما دينك ومن نبيك. نأخذها من كتاب الله عز وجل ومن أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم الصحيحة وبفهم الصحابة الأكرمين والسلف الصالحين. ما هي الحكمة التي من أجلها خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
الحكمة التي خلقنا الله تعالى من أجلها هي تحقيق العبودية له سبحانه وتعالى، والدليل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بلال كان جدي نعم. فلما وصل الخبر إلى النبي عليه الصلاة والسلام فالرسول قال الصلاة جامعة، الصلاة جامعة، اجتمعوا، فاجتمعوا. فقال عليه الصلاة والسلام ألا إن العربية ليست بأب ولا بأم، كل من تكلم بالعربية فهو عربي. كلامي قبل قليل لو بارك الله فيكم، نقتصر الوقت إن شاء الله. يعني تتعلم اللغة بالتكلم. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہہ رہے دیکھو عربی زبان یہ ان کی خاصیت ہے، یہ لفظ میرے تربے عربی کی خاصیت ہے، عربی کی خصوصیت یہ، اور یہ اشارہ کس چیز کے اشارہ؟ یہ دلالہ علی ان العربیہ لغت المسلم. كل من قال إني أشهد الله إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله فاللغة العربية هي لغته، كما ذكر حبيبنا قبل قليل، يعني ذكر حول هذا الكلام. فالنبي كريم صلى الله عليه وسلم قال لا، دیکھو بھائی عربی کے کہہ رہے یہ عربی آدمی ہے، کوئی باپ ماں کے تعلق نہیں، ہر آدمی ہر مسلم کو عربی زبان سیکھے یہ عربی بن گیا. یہ شہادہ من النبی علیہ الصلاۃ والسلام. آج کل جتنے ہمارا یہاں بچے فی هذا المعهد الذين يتكلمون العربية يتعلمون العربية هو ليس باكستاني، هو عرب، سواء تنصبه إن شئت عراقيا يعني سوريا مكيا مدنيا طيب سودانيا مصريا تنصبه، ولكن هو عربي بقول النبي عليه الصلاة والسلام. تو خلاصہ یہ ہے، ہم نے کہا ہر زبان سیکھے. ابھی میں کتنے لوگا میں ابھی اردو بولتے، پشتو بولتے، ہر زبان بولتے، تم مجھے نہیں کہہ رہے واہ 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 پٹھان بن گیا، واہ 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 کیا کہہ رہے پاکستانی بن گیا، اردو یا ہندوستانی بن گیا. نہ، تم کہہ رہے واہ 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 ماشاءاللہ اردو زبان سیکھے ماشاءاللہ، یا کہہ رہے واہ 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 پٹھان زبان راضی، کیا کہہ رہے راضی والا راگلی کیا مطلب يتكلم بپشتو. لكن لغة العربية هي اللغة وحيدة كل من تكلم بها فهو عربي. وأختم بهذا المثال، ودليل على هذا أيضا لو تلاحظون إخوة من باكستان، من أين كان، من أفريقيا كان، من باكستان، من العجم، عندما يتكلم بالعربية أو عندما يعني يتلو القرآن، لما تستمع لا تميز، لا تقول أن هذا الإنسان عجمي. مرحبا بطلاب العلم، مرحبا بمن يتعلم اللغة العربية، وفي ذلك فخر عظيم ويصبح عربيا كما قال الأستاذ. لضيق الوقت أحب أن أتكلم في مسألة واحدة، في موضوع واحد. كنت من المحبين لنشر اللغة العربية، وكنت أؤيد الشيخ المظفر، الدكتور المظفر، والشيخ موسى العراقي والسوداني، كنت أشجعهم على نشر العربية، ولكن بقيت كذلك على تأييدهم ومساعدتهم إلى أن جاء طوفان الأقصى 7 أكتوبر. طوفان الأقصى في العام الماضي وجاء بالمعلومات الكثيرة والمقاطع الكثيرة، ولكن تأسفت أن كثيرا من المسلمين لا يفهمونها، فهم
لا يفهمون ما معنى طوفان الأقصى. طوفان الأقصى انقلاب عالمي أحدثه إخوانكم المجاهدون في فلسطين. طوفان الأقصى انقلاب عالمي، وعشنا 100 عام بعد سقوط الخلافة الإسلامية في ذلة وفي قهر وفي تعذيب وفي اضطهاد، إلى أن جاء والحمد لله إلى أن جاءت الإمارة الإسلامية فتحررنا قليلا. ولكن عندما جاء طوفان الأقصى فهو طوفان والحمد لله. أحبتي في الله، هذا من بواعث السرور والسعادة والشرف بأني تشرفت وشرفني هذا اللقاء المبارك مع هذه وجوه النيرة المشرقة المباركة، وكذلك أمام هؤلاء السادة الشيوخ الدكاترة بارك الله فيهم وفيكم جميعا. أسأل الله أن يرزقكم حب اللغة العربية، فهذا أول لقاء معكم، وخاصة الشيوخ الشخصيات البارزة التي حضرت أمامكم وألقت كلمات الوجيزة الرائعة لفضل اللغة العربية. هناك أرجو، ولا أعرف عن جامعة كثيرة، أرجو منكم جميعا أنتم تكونوا قادرين بتكلم والتحدث باللغة العربية، وعلى الأقل كل واحد يكون فيه حب اللغة العربية، كل واحد يحب ويرغب التحدث والتكلم باللغة العربية كما يتحدث هؤلاء الشيوخ كالعرب الأصليين. علينا أن نتعلم اللغة العربية ونجعلها كلغة أمهاتنا، كما نتحدث باللغة الأردية، كما نتحدث بلغة بشتوية أم بنجابية أو أي لغة كانت. علينا أن نكون ماهرين ونتيقن بأن اللغة العربية أهم اللغات وأفضل اللغات وأحسن اللغات وأجمل اللغات وأوسع اللغات وأحب اللغات إلى المسلمين جميعا، وخاصة نحن مدارس